سلام بونجور بونجور. اليوم جبت لكم البريوش الحلزون من أروع ما يكون. تيان صاغين بيان. الحلزون من أروع ما يكون. فوالا نحتاج له هنايا كاس حليب دافي، مغرفة كبيرة خميرة، 3 مغارف سكر، 4 مغارف زيت، مغرفة فاني، مغرفة صغيرة، مغرفة صغيرة فاني، مغرفة صغيرة لوفور، مغرفة كبيرة زبدة، وحدة بيض. نحكمو نحطو هذاك الكاس تاع الحليب الدافي، نحطو معاه السكر ولا لوفور، نخلطوهم شويه، نغطيوهم ونخليهم يديروا لنا لو لوفا. فوالا راني نحرك فيهم بالمغرف، بصح واش هي من احسن في البيتران باسكو سي اون بات تري كولونت. لا بريوش توت لي بريوش لازم تكون لا بات تاعهم كولونت. قلنا نغطيو هذيك لي زانغريديون. فوالا هاهم درك ديرو، نحطو لهم الزيت، هذوك 4 مغارف تاع الزيت، نزيدو نحطو معاهم حبة تاع البيض. سمحولي على لافوا لو ماتان الشعب راقد، انا برك فاتنا. دركا لا فارين هادوك عندنا 3 مزور دو، هذه سي لا فاني. لا فارين عندنا 3 مزور، دائما نقول لكم كاينه فارينه تشرب وكاينه فارينه ما تشربش. دونك ما نحطوهاش كامله، نحطو ابوبري 2 مزور، زوج كيسان. نحطو زوج كيسان، نخلطو، نزيدو معاهم لا لوفور، هذيك المغرفه الصغيره تاع لا لوفور شيميكا، والمغرفة الصغيرة تاع الملح، هذا لتحسين الذوق، الملح لتحسين الذوق، دونك ما لازمش نحطو بزاف. نحطو هاد لي زانغريديون يتعجنوا. قلنا دو بريفيرونس البيترا. انا لازم نكمل باسكو ما شربتش، كملت لي 3 مزور وزدت معاهم زوج مغارف. فوالا درك نحط، بعد ما زدت عجنتها بيان، درك نحط هذيك المغرف تاع الزبده بحراره المطبخ، تكون هكا لينه ولا غامولي. نزيدو نعجنوها شويه بالبيتران باش تجينا لاباط، تجي لاباط كولونت اي ليس. فوالا اللي نعطيلكم فيها كيفاش تتعجن. اللي ما عندوش بيتران يدير بيدو ويليساي دو مانيبولي. فوالا تجي قلت لكم من بات كولونت. دركا واش نزيدو نديرو، نزيدو نغطيوها ونخليوها لاباط على قد ما تركح. توجور نقول لكم لاباط على قد ما تركح تجي مليحه. نزيدو ديروا لها طورشون، دو بريفيرونس طورشون. دركا نحكم نديباراسي البلان دو ترافاي، نحي البيتران نرجعو لبلاصتو، الماتيريال كامل يرجع لبلاصتو، ونتواي لو بلان دو ترافاي بيان سور، وجيساي دو ديغازي. فوالا راكم تشوفوا فيها كيف خفيفه تلصق. جيساي دو ديغازي، ومن بعد نسوبودري لو بلان دو ترافاي بلا فارين. فوالا ونحط لاباط نتاعي سور لو بلان دو ترافاي، نزيد نسوبودري لها هي لا فارين توجور باش ما تلصقناش. فوالا راكم تشوفوا فيها كيفاه. لازم تجي هكا لاباتا بريوش، ما تجيش شايحه، تجي كولونت لاصقه تلصق تعيي. بصح واش هو لو ريزولتا يكون مليح. نسوبودريها من الفوق دو فارين. هذا الحلزون هذا لا شتا واحد جامي دار لا بريوش هذه اي فالا ريوسير بربي ان شاء الله. سويفي لي زيتاب اي فوز الي لا ريوسير. بون قلنا استغفر الله، قلنا نطرحوا لاباط تاعنا، طرحوها اون ريكتانغل. انا راح نحط لا كونفيتور، نتوما حطوا باغ اكزومبل كريم باتيسيير، سوبودريو شويه سكر هكا برك مع شويه قرفه، السكر كريستاليزي بيان سور. هكا طول لون تحطوا السكر برك. انا راح نحط لا كونفيتور، قلنا تحطوا لا كريم باتيسيير. وعندي كلكو بيبيت. يا اخي نقول لكم انا دائما نخدم غير بحوايج اللي كاين في الدار، ما نكلفش نفسي باش نروح نشري ولا باش ندير لا غوسيت، نخدم بالشي اللي عندي. هادو كلكو بيبيت دو شوكولا بلون راح نحطهم. فوالا جو في saupoudrer toute la surface فوق لا كونفيتور. نكون موجده بالطبع ان بلا فيه بابي كويسون. فوالا دوك نقلب ونحي هذيك، وفوغ مزور نحي لا فارين ما نخليهاش تدخل. فوالا ندور بيان الحلزون تاعي. بور لو مومون سي ان بودان ماهوش حلزون. فوالا قلت لكم نفطو مليح لا فارين ما تخليوهاش، essayez le plus possible d'enlever. Voilà j'ai fait un boudin
حربوش كوموندي بالعربيه. دركا نروح نجيب لو فيل الخيط هذاك اللي تخيطوا به نورمال، نجيب طرف وجيساي دو كوبي. فوالا لو فيل يكوب دي رون متساويين، وهذوك لي بور راهم يجيو صغيرين سي نورمال اون با لي جوتي، لازم نديروها. فوالا نكونتينيو ديكوبي افيك لو فيل. قلنا لو فيل سي ميو، خير من الموس، الموس يعوجهم. نحطهم دون ان بلا، يزيدوا يطلعوا شويه، هذوك اللي على حرف هذوك هما اللي جاو تاع لي بور. نحط شويه فاني في الجون دوف، في الصفار البيض نحط شويه فاني باش ندهن لا سيرفاس تاع الحلزون. نجيب ان بانسو وندهن الحلزون هذاك تاعي لو بانسو بيان سور. لو فور راهو شي على 200 دوغري بيان سور سخون بريشوفي à 200 دوغري. نحطوا لي بريوش تاعنا يطيبوا، كي يخرجوا هما سخان. عندك لا جولي حط لا جولي، ما عندكش دير كيما درت انا لا كونفيتور دابريكو. حطيت شويه avec un pinceau je vais les étaler dessus. هما سخانه تخليهمش يبردوا باش هكا يحكم فيهم لا كونفيتور بيان. ها نديك نحل لكم وحده جاو خفاف ظراف بيان بنان. جربوهم ما تسلموش عليهم وما تخافوش. نتمنى لكم شهية طيبة. مع السلامة، إلى الملتقى إن شاء الله.